come on, come on, come on, baby, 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 baby. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم اخوكم محمد من قناة Online Gamer، واللي بجيب لكم مقطع ال 100 مشترك. طبعا يمكن هذا الرقم راح يكون ضئيل لبعض يعني المشاهدين، يعني فعلا بقولوا 100,000 او هيك شيء، بس يعني انا 100 مشترك، يعني بالنسبة لي 100 شخص غالي على قلبي مشترك بقناتي. فبهذا الفيديو حابب استعرض لكم كيف كان القناة، يعني اول مقطع نزلته وكيف صارت، كيف كانت قريتي ب Clash of Clans وكيف صارت وكيف يعني تحسنت. طب هذا هي المقاطع التابعة لي. طب ننزل نشوف اخر مقطع، اول مقطع راح فاتح بقناتي. بس يا الله، يلا راح افرجيكم يا بسم الله الرحمن الرحيم. يمكن حتى طيب خليني اشغله. طيب حمل المقطع، نسمع اول شيء السلام. السلام. يا الله. طيب المهم، هذا الفيديو يمكن صار لي 6 شهور رافعة 208 مشاهدات فقط بس. نسمع يلا خلينا نعلي الصوت. يلا راح اشغل الفيديو، خليكم مع الفيديو شوي. السلام عليكم، كيفكم شباب؟ كيف العيال؟ ان شاء الله بخير. معكم اخوكم محمد من قناة استراتيجيات Clash Clans، وهذا لي اول قناة الاستراتيجيات Clash of Clans. الاسم يعني اسم القناة كان اسم خرافي. يلا شغل فيديو ارفعها على اليوتيوب، ان شاء الله يعجبكم، مع استراتيجية من اقوى الاستراتيجيات، وهي استراتيجية البيكا. ان شاء الله تعجبكم، ومعي اكثر من هجمة. بس قبل ما نبدأ البحث نفرجيكم قريتي والفل الجنود. هاي الفل الجنود طبعا. اخ اخ على هذا التحديث، اخ على الموارد. كان في موارد، بتلاقي موارد بالاراضي. شوفوا يا الله، والله اشتقت للتحديث القديم. الله يلعن ال Town Hall 11 يا الله لمست المايك. طيب نشغل الفيديو. وعندي 3 air defense level 6، وعندي 4 mortar level 6، شي كتير حلو. والجيش 8 فجر سور level 5، 2 بيكا، 18 archer level 5، 2 حجري، 14 ساحر. والدعم هذا هو مثل ما انكم شايفين. يلا نلاقي قرية ونرجع لكم بأمان الله. بأمان الله أخونا المسلم. يلا نشغل الفيديو. السلام عليكم. لقينا قرية بعد بحث طويل الحمد لله. نرجع نسلم عليكم لأني صرنا زمان ما شفناكم. طيب لقينا قرية خارقة صامدة متفجرة أقوى، قرية Town Hall 11 max، ما كان في Town Hall 11. طيب نطلع من الفيديو، خلينا نطلع. طيب نشوف هذا كيف يعني بإيش تحسنت القناة. السلام عليكم، كيفكم شباب؟ كيف الصحة؟ إن شاء الله بخير. معكم. طيب هون بهذا الفيديو استعملت برنامج مونتاج، أول برنامج استعمله كنت، كان في هيك عليه علامة حمراء، يعني ما فيك إنه تدفع مصاري حتى تشترك بالبرنامج. وقتها أنا ما كنت مشترك ولا كنت شيء، يعني ما في موسيقى بس مونتاج شوي. محمد طبعا اليوم جايب لكم استراتيجية ال golem والبيكا GYB. هاي الاستراتيجية لا تنسوا GYB، هاي الاستراتيجية ال GYB. طيب فيك تستعمل من Town Hall 8 وفوق طبعا. انا بس وعدتكم صديق على الفيسبوك انه رح امسح تاونات 8 قريب ال max وقرب ال max. قريب وقرب، إن اللغة العربية الفصحى بمعنى الكلمة. يلا شغل الفيديو. باستراتيجية ال golem والبيكا. انا جبت هجمتين بالحرب وهلا هسه رح اصورها. و هاي قريتي طبعا، وعم طور الحجري. و هاي الجنود. ندخل على سجل الحرب. وهي هجمتي. هجمت هون وقتها شوي نسيت ايش بدي احكي كنت، والله ما اعرف. على رقم 4 و5 طبعا، اثنين نجمتين، لأن الوقت المشكلة الأكبر بهالاستراتيجية طبعا. هو هاي المشكلة الكبيرة، ما بدنا نطول الوقت بالفيديو. طيب نروح نشوف هذا الفيديو. هذا الفيديو أعتقد تحسنت فيه. السلام عليكم، كيفكم؟ طبعا شباب هدول الفيديوهات لايكات يعني من أصدقائي، بس آخر يعني كم فيديو يعني صار يجيني لايكات فوق 30 like هيك شيء. يلا شغل الفيديو. شباب كيف الصحة؟ إن شاء الله بخير. معكم أخوكم محمد. طبعا مثل ما تكونوا شايفين بعنوان الحلقة اليوم انه Town Hall 8 Max ضد Town Hall 9 Max. شباب شوفوا انا Town Hall 8 Max، ولكن عند السور. هجمت على Town Hall 9 Max على السور. طبعا انا هلا بعمري ما شفت Town Hall 9 والسور level 10 يعني. يا اخي كنت تملك لسه فرخ و Clash of Clans Town Hall 8، بس انا Town Hall 9 بلاقي شغلات بلاوي زرقاء، بلاقي تاونات 9 فوق ال max كمان. مستحيل يعني حتى تلاقي Town Hall 9 Max، مستحيل. طبعا انا قررت اهجم، كان معي golem PEKKA، قررت اهجم. ولا تزعلوا، هاي لعيونكم. طيب اوه يلا شغل من هاي الزاوية من هون، حط 2 golem واحط وراهم السواحر عشان ينظفوا وادخل PEKKA، يعني شوي. ما يخرج احسن عن الاقوى علي، ولكن انت بتحسن انه تهجم على واحد اقوى منك وتاخذ منه نجمتين او اكثر. مثل ما انكم شايفين هذا اقوى مني بكثير، عنده ال X-Bow level 3، كل شيء مطور، كل شيء level max هذا السور. طبعا كان عندي دعم ال clan، كان فيه wizard، وكان عندي ما تمشي عشان ال spell الثاني. طيب هجمت عليه وجبت نجمتين. طيب هذا الفيديو كان اول فيديو ارفعه على الجوال. هجمت. طيب ندخل على هذا، كيف صرت؟ طبعا وقتها حطيت هذا ال intro ما في مليون شخص صار يستعمله على اليوتيوب. طيب الحمد لله هلا مغيرة. طيب نشغل. انت تشاهد استراتيجيات Clash of Clans الحارقة. طيب نشغل. من قناة استراتيجيات Clash of Clans. فإذا عجبك الفيديو لا تنسى أن تضغط ال dislike ولا تشترك بالقناة. شغل. السلام ورحمة الله وبركاته، كيفكم شباب؟ كيف الصحة؟ إن شاء الله بخير. معكم أخوكم محمد من قناة Online Gamer. طبعا هون كنت أنا غيرت اسم القناة، هون بهذا الفيديو بقول طبعا تحسن الصوت شوي و الموارد شايفينها full، يعني منظر خرافي. ال Town Hall بده يوم ليخلص. Town Hall 8 Max. لا هذا الفيديو اعتقد حلو. طيب نشغل. طبعا استراتيجيات Clash of Clans، ولكن كان اسم طويل وصعب فحبيت اغيره Online Gamer، حسيته اسم مناسب لانه راح انزل العاب خرافيه للجهاز الاندرويد، انزل فيديوهات لالعاب الاندرويد. دخل ال golem، دخل كم حبة ساحر، حطيت لا ما ايش الصوت، خلاص خلينا نطلع. طيب نزلت عن لعبة Shadowgun 3 مقاطع. طيب ندخل على هذا المقطع. كان في معنا واحد بلعب، هاي المقدمة حطيتها بعدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أخوكم محمد من قناة Online Gamer، وعدت إليكم من جديد. واليوم جايب لكم أروع لعبة حرب online Shadowgun، ومعي صديقي براق على. طبعا هون كان في معي صديق اسمه براق من السعودية، بحث خلص شغل. طيب نشوف هون. براق استناني أنا بجي لعندك أو أنت تعال لعندي. طبعا صوت تحسن درجة كبيرة، المونتاج صار في مونتاج ومقدمات وانتقالات. هي المدينة والله ما بعرف مو حلوة. انت نزلت؟ اوه هاي صديقي براق لحاله يقود القبيلة. البلاد نأخذ من كل رجل قبيلة. طيب يلا هذا الفيديو نشوف مقطع منه. هذا الفيديو عمل استعراض ل clan شباب دعس، هو clan كنت انا فيه وطولت لدرجة كبيرة فيه، عملت له مقطع مونتاج وهيك. نشغل المقطع نشوف شوي منه. طيب مقطع اكشن، بس بدنا يلا يلا. طيب هون كان في تحدي face cam. طيب الله هون نشوف اخر كم مقطع. طبعا مقطع لأجاريو ما شفته زيادة، فاعتقد ما راح انزل مزيد عن اجاريو، ما اعرف. نشوف هذا الفيديو. طيب طبعا هاي اخر مقدمة عملتها، نوطي الصوت مشان ما هيك يصير معك. يلا نسيت شو بدي احكي. طيب نشغل المقطع. طبعا مقاطع بالاخير طلعوا صارت 450 مشاهدة، 20 like هذا المقطع. طيب نشغل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم اخوكم محمد من قناة Online Gamer، واليوم جايب لكم فيديو جديد. طبعا اذا كنت انت مدمن لعبة Clash of Clans مثلي، مدمن على اللعبة وتبي تدخل جوات عالم Clash of Clans، خليك معي وشوف الفيديو. طبعا انا من مدمنين لعبة Clash of Clans و يعني في شغلة. طبعا المقدمة كانت حلوة، ما كنت حطيت موسيقى لان هذا الفيديو كان بدي استعرض فيديو تاني. طبعا نشوف هذا الفيديو. السلام عليكم. wow، اوه، 1006 مشاهد يا محمد. اوه، 35 like، 4 dislike. طيب شي بالنسبة لي شي خرافي، بس بتمنى اللي حط لي dislike انا ما ازعل منه، والله ما ازعل منه، اقسم بربي ما ازعل منه، بالعكس. بس يعني قول لي ليش انه حط dislike مشان احسن من فيديوهاتي. يعني حتى هذا الفيديو عملوا عليه dislike، بس قولوا لي ليش مشان احسن، يعني اتعلم من اخطائي. طيب هذا الفيديو مشاهدات خرافية، 1000 مشاهد. طيب نشغل الفيديو، نرجع على الاول نشغل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم شباب كلاش؟ معكم اخوكم محمد من قناة Online Gamer، واليوم جايب لكم فيديو جديد. طبعا اخر فترة يعني Clash of Clans كثير صاروا يحكوا عن موضوع الماسونية وشو بعرفني. بس اولا ملاحظة، انا حاطط اسم الفيديو فوق 18، حاطط انا فوق 18. مثلا هلا اذا واحد عمره 13 سنة او 14 او 15. طب خلينا نطلع، يلا هلا بحط هذا الفيديو فوق 18 عشان يجي مشاهدة. طيب يلا ندخل على الفيديو، اخر فيديو اعتقد راح ندخل عليه. طبعا هذا الفيديو نرجع الأول. طب هذا الفيديو طبعا قريتي town hall 9، بس لا هلا متحسنة أكتر من هيك. يعني ال witch level 2، ال golem level 4، ال witch عم بتطور على level 2. يعني هذا الفيديو شوي قديم لسه، يعني جمع مو انه قديم قديم، يعني جمعتين ثلاثة. طيب نشغل الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم شعب كلاش؟ معكم اخوكم محمد من قناة Online Gamer، واليوم جايب لكم مسح تاونات hall 9 بالحروب باستراتيجيات مختلفة، باستراتيجيات ال go lava balloon واستراتيجيات ال go hoe، بس اغلبية الاستراتيجيات اللي معنا ال go hoe، واستراتيجيات كمان مختلفة. يعني حتى يعني في استراتيجيات golem و witch، وكلها مسح، كلها مسح 3 نجوم، وحتى انا جايب كمان 6 نجوم بالحرب لعيونكم. يا حبيبي حمل. وإذا بدكم، إذا حابين يعني تشوفوا الباقي بالمقطع خلوكم معنا، خلونا نشوف كل المسح وهيا لننطلق. طبعا هذا المقطع كان مقطع حلو، مشاهدات كويسة ولايكات كويسة، ويعني في مونتاج والصوت كان افضل بكتير. هذا اللي كان، بس كنت هيك حابب استعرض لكم شلون كانت قناتي وقريتي شلون صارت. town hall 8 كانت عادية، هلا town hall 9 قربت الدفاعات ال max والجنود ال max. عندي السور يعطينا عمر ليتطور سنتين ثلاثة. وشكرا على 100 مشترك. راح احط لكم تحت في ال description رابط موسيقى ان شاء الله، يعني احاول يعني اكافئكم على الشيء اللي دعمتوني اياه. يعني مثلا روابط موسيقى من دون حقوق طبعا، والطبع والنشر، وموسيقى للالعاب وموسيقى للمونتاج وهيك موسيقات خرافية، بحط لكم روابطها تحت في ال description ان شاء الله. هذا اللي كان عندي بس. وش بتحبوا يعني ارفع لكم بالمستقبل عن القناة؟ بتمنى تحطوه تحت في التعليقات. واي شيء تحطه في التعليقات انا فورا اقراه، يعني فورا، يعني لا تخاف، حط اللي تبيه فورا اقراه. واذا حطيت dislike معلش حط dislike، بس اتمنى يعني السبب، يعني مشان هيك احسن قناتي. وهذا اللي كان عندي، بتمنى يكون الفيديو عجبكم. ولا تنسوا لا تحرمونا من ال like وال subscribe ونشر المقطع. وهي وخلاص، السلام عليكم. اعمل نفسك ميت، اعمل.